الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن عليا ولي
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على